انطلاقا من اليوم ان شاء الله مع السيدة رئيس المدير العام تاع l'INIE، راح يكون فيه دراسة دقيقة على كل الاحتياجات تاع المركب هذا، وحنا نكون ان شاء الله في جانبكم. المشكل اللي كان موجود في هذا القطاع تاع التلفزة، وتعرف باللي دفتر الشروط الجديد نزع كل ما هو CKD و SKD. نشوف، رايح ندرس ما هي القضية، وإن شاء الله نخليو l'INIE تستفيد كما راهم يستفيدوا الجماعة كل.